أسباب السمنة عند الأطفال في العصر الحالي أهم نقطتين. أول شيء الأكل الغير صحي، أكل الوجبات السريعة، الوجبات اللي تحتوي على نشويات عالية وكذلك دهون، شرب المشروبات الغازية. عندنا السبب الآخر اللي هو عدم عمل أي نشاط رياضي، ما يتحركون، دائما قاعدين على السوشيال ميديا، قاعدين اللي هي الألعاب الإلكترونية وغيرها. وخاصة الحين في فترة يمكن فترة الكورونا، حين كثير من الأطفال عانوا من زيادة الوزن والسمنة بسبب أن الفيرتشوال دائما يكون بالنسبة حق الأطفال اللي في المدارس عن طريق الفيرتشوال والقعدة في المنازل وعدم الحركة. في عندنا الأسباب ممكن تكون أسباب نتيجة مشاكل في الهرمونات أو نتيجة لأخذ بعض الأدوية اللي ممكن تسبب السمنة. دائما احنا نعزز مفهوم ان الحركة بركة، هذه وايد مهمة. قيام بأي نشاط رياضي، وخاصة احنا نشوف الطفل شنو يحب مثلا انه يمارس الرياضة عن طريق المشي، لعب كرة القدم، السباحة، ركوب الدراجة الهوائية، اي نوع من انواع النشاط الرياضي لازم نحفز الطفل انه يقوم فيه. الشيء الثاني طبعا على الوالدين انهم يتاكدون من الاكل اللي ولدهم او بنتهم ياكلونه، وخاصه من ناحيه السعرات الحراريه. دائما نحفز ان اطفالنا ياكلون الاكل الصحي ويبتعدون عن الاكل المشبع بالدهون والسكريات. نشوف مثلا ممكن ان احنا نقوم بنشاط عائلي، يعني مو بس ان احنا نحفز الطفل، العائله كلها مفروض انه يكون عندها مفهوم الانماط الحياه الصحيه اللي تساعدهم انهم يحافظون على اوزانهم ان هي تكون في الاوزان الطبيعيه. الوزن المثالي بالنسبة للأطفال للأعمار من عمر 2 إلى عمر 18 سنة، احنا نستخدم لهم اللي هو البي ام اي فور ايج، اللي هو مؤشر كتلة الجسم. طبعا نقيسها عن طريق الوزن، نقسمه على مربع الطول. الأطفال يمكن احنا نستخدمهم التشارتس خاصة بهم. عن طريق هذه التشارتس ممكن نحدد وين يقع اللي هو مؤشر كتلة الجسم. لو وقع بين 5 إلى 85 برسنتايل في هذه الدرجتين فهو في الأرقام الطبيعية في الأوزان الطبيعية. لو ارتفع من 85 إلى 94 هو في زيادة الوزن. أكثر من 94 هو في التصنيف السمنة. طبعا البنات غير عن الأولاد، التشارت مال البنات يختلف عن الأولاد. هني بيكون طبعا دور الوالدين في ان هم يحفزون عيالهم على ان لو كانوا في الاوزان او في زياده الوزن او كان في السمنه، في انهم شلون ان احنا نساعد عيالنا في انهم ينزلون للاوزان الطبيعيه. مضاعفات السمنه كثيره. أولها نبتدي بالأمراض المزمنة، ارتفاع الكوليسترول، ارتفاع ضغط الدم، فرص الإصابة بالسكر النوع الثاني. السمنة ممكن تسبب مشاكل على المفاصل من ضمنها الركب، ممكن يسبب اللي هو تشحم الكبد اللي هو الفاتي ليفر. كذلك لا ننسى ممكن يؤدي إلى مشاكل نفسية عند هذا الطفل، لأن يزيد التنمر لهذا الطفل، يعني وخاصة في الأوان الأخيرة الحين يزيد التنمر للأطفال اللي هم عندهم سمنة، فبالتالي يدخل هذا الطفل في مشاكل نفسية ممكن تؤدي لا سمح الله يعني انتكاسات لهذا الطفل. يتم استشارة الطبيب للأطفال اللي بادي أوزانهم قاعدة تزيد. وإحنا الحمد لله يعني الطفل يمر في مراحل كثيرة خلال هذه الفترة من النمو، يمر على طبيب المختص في انه هو يشوف وزنه ويشوف طوله. بالنسبة حق التطعيمات مثلا فترة التطعيمات، فترة دخول اللي هو الفحص قبل دخول المرحلة الابتدائية، الفحص قبل دخول المرحلة الإعدادية والثانوية. خلال هذه الفترة ممكن الطبيب المختص انه هو يشوف اذا هذا الطفل او المراهق في الاوزان الطبيعية او الاوزان المرتفعة، ممكن اعطاء النصائح لهذا الطفل. ممكن كذلك الوالدين اللي مسؤولين عن الطفل نفسه ممكن يشوفون، لو شافوا ان الوزن قاعد يزيد وما قادرين انهم يسيطرون على الوضع، فلا بد من انهم يستشيرون الطبيب المختص على اساس ان لا سمح الله ما نبي نوصل لمرحله المضاعفات.